أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النصر مدنية. سورة النصر مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء إذا جاء إذا جاء نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله نصر الله والفتح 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 والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون في دين الله يدخلون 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 في دين الله في دين الله في دين الله أفواجا أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح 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 بحمد ربك بحمد ربك بحمد ربك. فسبح بحمد ربك واستغفره واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. إنه كان توابا. إنه كان توابا. إنه كان توابا. إنه كان توابا توابا توابا. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره. إنه كان توابا. صدق الله العظيم.